فهمتني؟ شغل الحرمان هذا، شفت اللقطة هذه تاع نروح للستاد نتفرج مع الناس والله البال. المرة الجاية كش ما يكون ماتش نهبطوا والله ندخلك. علاه قلت لك انا الجزائر كنت نحب نجيو بكري، نحب نعيش اللحظة ونتفرج البالو مع الناس في وسط القهوه، محروم من الحوايج. تتاقلم مع الناس. محروم.